بسم الله اللهم بارك. مشاهدينا متابعينا، فيديو جديد، اخبار جديده. واعر واعر واعر، ولدنا نصير المزراوي مع مانشستر يونايتد. الى دخلنا للصفحه الرسمية ديال البريمير ليغ عبر مواقع التواصل الاجتماعي، احصائية ديال اكثر اللاعبين في الدوري الانجليزي تدخلا، وهنا غنزيدو نتصدموا فاش غنلقاو الاول هو المغربي نصير المزراوي. نعم، الاسد المغربي يا ساده في القيادة وعلى راس القائمه. بسم الله ما شاء الله، الاسد المغربي الحمد لله الانتقال ديالو لفريق الشياطين الحمر زاد ليه اضافه وبينو اكثر واكثر، بحيث انه مستمر في نسق تصاعدي. بسم الله ما شاء الله، مباراة مورا مباراة، ونتمنوا ليه المزيد والمزيد من العطاء. بالتوفيق النصير مزراوي سواء مع المنتخب المغربي او كذلك مع الفريق ديالو المانشستر يونايتد. خلينا like الفيديو و abonner في la chaîne باش توصل بجديد نجوم المنتخب.